شعدنا؟ غرفة صغيرة، مرات يرشنها ويكنسنها. هنا أنا ما اكنس، ما عندي خلق. اقول هنا أنا مكاني لا تكنسن، خلوني. يقول له الزنيبه ليش ما تنظفين مكانك؟ اقول لهم اذا يطبون يشوفون كل ساعة مكاني نظيف يشربون بيه بعد ما يطلعوني، خلي يقولون هاي شنو هذا، الله هنا يزبل علينا خلينا نطلعها. والله قلت لهم انا لا كل ساعة انظف ويشوفون المكان نظيف، من يطلعني بعد؟ خلوني على زبالة حتى يطلعوني، كون زبلت المكان هاي برا. متابع الباب خل تطلع. والله لا انظف، يشوفون المكان نظيف انهم يشربون بيه. متابع مدير رسول. والله يشربون بيه، يشوفون المكان نظيف كل ساعة من منظفه، والله ولا انظف ولا معروف مكاني مزبل. لكن راح تكون افضل بش مع الاساطير. اثير اهلا وسهلا. هذا ابيض، انا شبعت، كان من ياكله؟ متحمس؟ ما اريد، انا شبعت. تريد؟ بس القلم. قلم. رسول. سوي لفة. هاي ابيض حرامات، ما تريد؟ انا حسوي سمك. سوي لفته. لفه علاوي شيشين. المتسابق. يلا بشيشه خلينا نسوي رجلك. مؤمن. على كيف انا صدقني ما اوجع. حياك الله مؤمن حبيبي، شلونك؟ مو بالدنبوس. شلون طلعها بشيشه؟ متحمس اليوم. على كيف انت ابحث شوية، على كيف طلعها؟ شباب الخط يلا. كالاتي، انا راح اوتركم. قوم امشي منا، قوم سد موبايلك. جدا. من يدق عليه ما اشوف شيء، شنو يدق عليه من الصبح. لا تستعجل.